المتبعين ديالي، نهار جديد وفيديو جديد. وكصبحتوا ومع العيا ومع تماره ومع الشقة بزاف، ومع كاينه الحباب مجموعين، لما مجموعة. الله يعاونكم، الله يسهل عليكم. اليوم غندير معكم التشرميله ديال القديد، وغندير معكم التشرميله ديال الحوت، ديال عفوا غندير معكم التشرميله ديال الشي، التشرميله ديال ال côtelette، وغنطحن معكم الكفتة بال hachoir. وتابعوني اخوتي، انا غندير معكم كلشي. غندير الكمون، هذا هو الشي. انا درت الكمون ها هو، غندير شوية البزار ها هو، غندير قزبر يابس، عندي التحميره بابريكا هي هذه، عندي الحار حار هذا قاطع، الا مشيتي هكا هكا صافي مشى. غندير شوية الزيت، زيت المائدة. احي ها هو درت زيت المائدة، وغندير الملحة، عندي الملحة، ودرت معاه واحد الراس ديال الثومه قطعتها. غندير الملحة ها هي، وغندير معاه القزبر. درت انا معدنوس، ما درت قزبر، قزبر يابس هو اللي درت. ها معدنوس. دابا المتبعين ديالي، انا دابا نخلط معاكم. ها هو دابا المتبعين ديالي، سمحوا لي ما كنعرفش المعلقة، نخلط بيديا. انا ولفت دابا يدي كنخلط بيدي، راه كنغسلها انت والله كنغسلها حتى كندير. دابا هذا الشيء ها هو خلطته قدامكم صافي. ها هو هذا ال côtelette حتى كيتشوى، حيت كديري فيه الكمون، الملحة، قزبر يابس، هادشي اللي كيدار فيه حتى كيتشوى. كدردري عليه الملحة ودردري عليه كلشي حتى كيبدا يتشوى، عاد كديري عليه. بغيتي ديري فيه ديري فيه اللي عجبك. انا حتى كيتشوى عاد كندردر فوقه. شوية الملحة، شوية الكمون، شوية القزبر يابس وصافي. هادشي اللي كندير فيه. دابا هذا القديد ديالنا، هذا القزبر يابس كنديروه بالزايد. ها شتي القزبر يابس كنديروه بالزايد. ها كنديرو البزار زايد. علاش كنديرو الحار؟ حيت ملي كيتكرميه وتخليه لا سريتيه ولا شي حاجة ما خصيتيش في الفريغو كيدير واحد البخيخيشات. هاد الحار ما كيخليش فيه البخوش، وديريه وجربيني. هاد الحار ما يخليش فيه البخوش كاع، واخا تخليه عا في السرة، واخا تخليه عا في شي باطه ما كيديرش البخوش. ولا ما درتيش هاد الحار كيدير البخوش. والملحه كديري بالزايد، هاي الملحة كديري بالزايد هاي، باش ما يخمش، باش ما يدوتش. واخا يبقى حتى العام ما يدوتش، كيبقى عا كيتلغوا. غنديرو شوية زيت المائدة باش نخلطو بها شوية، وكنشوفوا الملح الا ما كافياناش كنزيدو، كنولاو العام نزيدو الملح. انا راه يدي راني كنخلط غير بالعسريه. ها القديد ديالنا ها نتوما خوتي، ها كنشرملو على حقه وطريقه، كنشرملو مزيان. ها القديد ديالي راه كيجي منور تبارك الله عليه، ما كيجي زرق ما كيجي والو، كيجي غزال وكيصيح، كيجي واعر. هذا كيجي عا شهوة منه، كتشوفي من كيوجد كي كيولي تبارك الله، كيولي عيط الغوا. انا هادشي اللي كندير فيه، كندير فيه الكامو، كندير فيه القزبر يابس، كندير فيه الفلفل والبزار، كندير فيه الملحة، تندير فيه هذيك الفلفله الحارة السودانية باش ما يوليش فيها البخوش، داك البخوش ما يكونش فيه. هذا هو اللي كندير فيه انا صافي. الفلفله كنديرها على حساب البخوش، الا ما درتيهاش كيولي فيه البخوش. دابا المتبعين ديالها خلطو شرمتو روايحو عا كتنوني، لان ديك الريحة ديالو طيبة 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 طيبة، مع القزبر يابس، مع البزار، مع داك الشيء. وها نتوما خوتي، ها القديد ديالو كيجي بحال كي ما كنحيد منه ديك الشحمه، كنحيد كاع فيه الشحمه بزاف، كنديرها هو كنخلي فيه الشحمه ولكن ما كنكثرش. ودابا غنخليه ليلة كاملة، ليلة كاملة غنديرو في الثلاجة وغنخليه. علاش؟ هذاك الماء ديالو تيقطر، داك الماء ديالو كيبقى داك الماء حتى كيقطر. دابا هاد الملحة كطلق الماء وحتى كتقطر هذيك الملحة. الصباح كنهزو كنديرو في شبكة وعاد كنخرجو للشمس، كنخليه حتى كيتسقطر وكيشرب هاد الملح. هاد الملحة خاصها تشرب، ماشي عاد ديريه وتنشريه، لا، خاصك تخليه ليلة كاملة هو في البانيو. خشية في الثلاجة وخليه دابا مع الصهد، خشية في الثلاجة وخليه ليلة كاملة. كنخليه ليلة كاملة والصباح عاد كنهزو في الشبكة ونخليه حتى كيتسقطر، وعاد كندير السلك، كنمسح السلك وكندير واحد الزيف يكون رهيف، ماشي ما كيمشي متين بزاف، وكنمسح السلك مزيان وكندير هذاك وكندير ديال القديد ديالي تحت، وعاد كندير الزيف فوقه صافي، وكنخليه يتشمس. ملي كيتشمس كنجمعو صافي وكنديرو في شي باطه ديالي وكنخليه وكنبقى نستعملو منه، نديرو في العدس، نديرو في اللوبيا، نديرو في الطعام، نديرو في العاشور. والله يدخل عليكم الصحة والسلامة. ودابا بقاو معايا، راه باقي نولي ندير معكم الكفتة. ها هي دابا القديد والشي حيدناه، وغنرجع الكفتة نديرها معكم. ها دابا المتبعين ديالنا حنا كنطحنوا الكفتة ديالنا، ها هي. ها انتم المتبعين ديالي، ندير فيها الحار، ها هو ندير فيها التحميره، بابريكا، الواحد اش كيقول لي، ندير فيها القزبر يابس، ندير فيها الكمون، كتموت على الكمون هي، ندير فيها زبيته بلديه، ندير فيها مليحة صافي، غنخلطها بسم الله. هادي طحنتها بالهاشوار، ما عنديش الماكينة ديال الكبسه، طحنتها بالهاشوار صافي، هاد شهيناها ودرتها. دابا الجزاره كي دابا هي عندنا حنا باقيين يلاه كيقطعوها الحولي، كيديو الناس يقطعوا الحولي كلشي، الجزاره عامرين تيحلوا وديروا يصاوبوا لنا الكبسه. وهانتو دابا خوتي تابعوني وديروا لي like وديروا لي abonner وعاونوني خوتي، ولا ما كنتوش بلا بكم نتوما راه ما كاين والو. وعاونوني وديروا لي like وديروا لي abonner وتابعوني وبارطاجوني معاك الحباب ومع الهل، وجزاكم الله بالخير. عاونوني الله يسهل عليكم. انا كنتتعب وكنضرب تماره وكنقدم لكم وكنعطيكم ما يفيدكم، ماشي راه ماشي راه عندي انا كلشي صحيح، ماشي تقول لي راه لا تدير، والله الا كنعطي لكم هذا الشيء لا تاكليه راه والله ما تخي تشبعي منه، وكلشي زين كلشي غزال كلشي نقي. كنعطيكم داك الشيء زوين، واخا تديري تابعيني وديري وتشوفي كعيشي. وبالسلامه عليكم وتابعوني، والله وعواشركم مبروكه وخارج الوطن وداخل الوطن.